صباحكم سعيد مشاهدينا، اهلا بكم الى هذا النقل الحي والمباشر. وكما تتابعون اسفل الشاشه في شريط الهام، سقوط طائره عسكريه بالقرب من مطار بوفريك العسكري. كما نتابع في هذه الصور الاولى التي ننقلها لكم مباشره، اذا سقوط طائره عسكريه بالقرب من مطار بوفريك العسكري. إذا قبل لحظات من الآن مشاهدينا بالبوليدة، إذا لحظات فقط سننقل لكم صور أخرى عن سقوط هذه الطائرة العسكرية بالقرب من مطار بوفريك العسكري. إذا حالة هلع عاشها سكان البوليدة، بالضبط مدينة بوفريك، بعد سقوط الطائرة العسكرية. تردنا المعلومات لحظة بلحظة بعد قليل إثر سقوط هذه الطائرة العسكرية مشاهدينا، وتعود إلى أذهاننا مشاهدينا تحطم طائرة عسكرية بأم البواقي، وهذا سنة 2014. الحادث الذي خلف آنذاك هلاك 77 راكب وتسجيل ناجي وحيد فقط. إذا مشاهدينا سقوط طائرة عسكرية بالقرب من مطار بوفريك العسكري صبيحة اليوم الأربعاء. هذه الصور الأولى التي نوافيكم بها قبل وصول صور أخرى عن هذه الطائرة العسكرية لمعرفة نوع الطائرة، هل كم من راكب فيها. نتمنى إن شاء الله السلامة لكل ركاب هذه الطائرة العسكرية التي سقطت صباح اليوم بالقرب من مطار بوفريك العسكري. لحد الآن المعلومات تبقى شحيحة إلى غاية ورود معلومات مفصلة أخرى لقناة النهار. كما قلت، هذا الحادث المأساوي ربما يعود بنا للحديث عن تحطم الطائرة العسكرية بجبل فرطاس في أم البواقي، بالضبط بتاريخ 11 فيفري. إذا مشاهدينا، سقوط طائرة عسكرية بالقرب من مطار هواري بالقرب من مطار بوفريك العسكري. إذا الصور الأولى التي ننقلها لكم على المباشر. إذا الطائرة العسكرية التي سقطت صباح اليوم، صور للدخان الذي تصاعد جراء سقوط هذه الطائرة العسكرية. إذا مشاهدينا، كما في الصور الدخان الذي تصاعد بعد سقوط هذه الطائرة العسكرية بالبوليدة، وحسب شهود عيان فإن الطائرة سقطت على مستوى الطريق السريع الرابط بين مدينة بوفريك والبوليدة. شهود عيان الذين رووا لقناة النهار تفاصيل تحطم هذه الطائرة العسكرية. أعيد وأذكر، الطائرة العسكرية التي سقطت على مستوى الطريق السريع الرابط بين مدينة بوفريك والبوليدة صبيحة اليوم. مشاهدينا، سنوافيكم بالتفاصيل بعد لحظات. صور إذا الدخان هذا ناجم عن السقوط لطائرة عسكرية بالقرب من مطار بوفريك العسكري، وحسب شهود العيان لقناة النهار الذين أكدوا بأن الطائرة العسكرية سقطت مشاهدينا في
الطريق على مستوى الطريق السريع الرابط بين مدينة بوفريك والبوليدة. صور الدخان هذا المتصاعد كما نتابع في هذه الصور بالمقربة من الطريق السريع الرابط بين مدينة بوفريك والبوليدة. إذن لحظات فقط بعد سقوط الطائرة نقلنا لكم مشاهدينا الصور الأولى. إذا نتمنى السلامة لكل ركاب الطائرة العسكرية. إذا أعيد وأذكر مشاهدينا بالهام الذي يريدكم أسفل الشاشة. إذا في سقوط طائرة عسكرية على مستوى الطريق السريع الرابط بين بوفريك والبوليدة. صور لتصاعد الدخان الأسود ناجم عن سقوط الطائرة، ونتمنى السلامة إن شاء الله لكل ركاب هذه الطائرة العسكرية. إذا نعيد وأذكر مشاهدينا بالهام الذي يريدكم أسفل الشاشة. سقوط طائرة عسكرية بالقرب من مطار بوفريك العسكري. هذه الصور الأولى التي